اونر اكس 8 5G. شركة اونر بتعيد تاني التليفون دوت الاكس 8 ولكن في ثوبه الجديد اللي هو ال 5G. فعلا تليفون رائع، مواصفات جميلة، قيمة مقابل سعر. شوفوا الحلقة دي لغاية اخرها عشان نشوف سعر التليفون دوت، وخليكم معانا. يلا هنراجع التليفون اللي معانا النهارده جديد، اونر اكس 8 5G. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. شركه اونر كانت عملت او انتجت الاكس 8 ده تقريبا من 3 4 شهور، وكان 4G ساعتها، ولقى استحسان جامد جدا على المستوى العالمي، واتباع منه بصراحه بكثره جدا. راحوا عاملين الاونر اكس 8 ال 5G، وبرضه ابتدوا يطرحوه للبيع، بالرغم ان في تقريبا او احنا استعرضنا قبل كده الانر اكس 9 من فتره مش بعيده يعني. ولكن ارجع اقول لحضراتكم ان التليفون ده فعلا لاقى استحسان قوي، ويا رب يكون ينزل مصر او يتم الاعلان عنه في مصر. وحتى الان طبعا ما تمش الاعلان عنه في مصر. انا قلت استعرضه النهارده مع حضراتكم ونشوف التليفون ده اخباره ايه ودنيته عامله ازاي، خصوصا لما تعرفوا سعره في نهايه الحلقه ديت، وتشوفوا ان الامكانيات اللي جايه معاه فعلا قيمه مقابل سعر. يلا بينا نستعرض مع بعضينا التليفون النهارده اللي معانا اونر اكس 8 5G. بس قبل ما نبتدي نستعرض مش هنسى اوصيكم زي كل مره، ما تنسوش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا و امازون. ما تنسوش تخشوا وتاخدوا فكره عن البضاعه اللي موجوده، ولو عجبتكم اشتروها دعما للقناه. يلا مع بعضينا نبتدي نستعرض مع بعض التليفون اللي معانا النهارده اونر اكس 8 5G. يلا بينا. طيب التليفون ده اعلن عنه في 25/7/2022، وهيطرح للبيع ان شاء الله في شهر اغسطس الشهر دوت يعني. والتليفون ان شاء الله باذن الله يعلن عنه في مصر. هو حتى الان ما تمش اعلان، ولكن ان شاء الله يعلن عنه في مصر، ولو عرفت الاعلان امتى هبلغ حضراتكم على طول. بالنسبه لابعاد التليفون، هو 163.7 في 75.1 في 8.7 ملم. وزن التليفون دوت 174 جرام، والتليفون دوت قابل ان هو ياخد شريحتين اتصال. التليفون دوت الشاشه بتاعته من نوع تي اف تي ال سي دي، الريفريش ريت بتاعها 60 هرتز مش 90 حتى ولا 120، وده طبعا عشان سعره قليل. وفي نفس الوقت التليفون ده النتس بتاعته بتبلغ لغايه 500 نتس. مساحه الشاشه 6.5 انش بقوه استحواذ 83.0%. ريزولوشن الشاشه 720 في 1600 بكسل بقوه استحواذ 270 بي بي اي. طبقه الحمايه من نوع كورنينج جوريلا جلاس 3. الفريم والظهر من البلاستيك. نيجي بالنسبه للسيستم هيبقى شغال بيه، للاسف مش هيبقى اندرويد 12، هيبقى اندرويد 11 بالواجهه الماجيك اليو اي 4.2، ولكن مدعم من خدمات جوجل بلاي ستور. نيجي بالنسبه للبروسيسور، هو من شركه كوالكوم سناب دراجون 480 بلس 5G 8 نانومتر. واحنا زي ما انتم عارفين البروسيسور ده اوكتا كور او ثماني النواه. النواتين الاقوياء بتوعه بقوه 2.2 جيجا هرتز كيريوس 460 المسمى بتاعهم. 6 نواه موفرين للطاقه بقوه 1.9 جيجا هرتز كيريو 460. والجي بي يو من نوع الادرينو 619 وحده رسوميات قاتله ورائعه. التليفون بياخد كروت ميموري بتوصل ل 512 جيجا بايت، والتليفون ده بينزل فئه واحده بس. الذاكره بتاعته 128 جيجا بايت النوع اليو اف اس 2.2، والرامات 6 جيجا بايت رام. التليفون ده بيدعمه 3 كاميرات اقوياء في الظهر. الكاميرا الرئيسيه 48 ميجا بايت فتحه عدسه 1.8، ودي العريضه بتدعم بي دي اف والاو اي اس. وبصراحه الكاميرا كل الاراء بتقول ان هي رائعه جدا. كاميرا الماكرو دي 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4، والدبث اللي هي العزل 2 ميجا بكسل برضو 2.4، وبيدعموا ال اي دي فلاش بتدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. بالنسبه للفيديو، بيصور فيديو لغايه 1080 بفريمات 30 فريم بير سكند.
نيجي بالنسبة للكاميرا السيلفي في المنتصف الأعلى، الشكل الشيك بتاعها، ودي عريضة بتصور بفتحة عدسة 2.0، وتصوير الفيديو ب 1080 بكسل بفريمات فريم 30 فريم بير سكند. بالنسبة لللاود سبيكر للأسف هو مونو وموجود، وبيدعم التليفون دوت ان هو يركب له جاك 3.5. نيجي بالنسبة لوحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي بأحدث حاجة دول باند، والبلوتوث بفيرجن 5.1، الجي بي اس موجود ودول باند، والان اف سي موجود، الراديو للاسف مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، موجود في كل السنسورز، وبالنسبه للبصمه فهي جانبيه. نيجي بالنسبه لنقطه القوه بتاعت التليفون دوت، ودي اللي هترشحه ان هو يتباع بكثره وقوه. 5000 ملي امبير، معاه شاحن سريع بقوه 22.5 واط، تقريبا بيشحن تقريبا 100% في 67 تقريبا دقيقة، أو ساعة و10 دقايق تقريبا يعني. الألوان اللي نازلة منه الميد نايت بلاك والأوشن بلو، في منه الأبيض. حتى الآن التليفون ده السعر اللي نزل بيه تقريبا في حدود 250 دولار، يعني بتتكلم بالظبط بالمصري في حدود 4800 4900 بالمواصفات ديت. والمواصفات دي جميله على فكره، والتليفون ده اثبت فعلا وجوده قبل كده، وكان نقطه قويه بالنسبه لأونر، قدرت منه ان هي تحقق مبيعات عاليه جدا بفضل الامكانيات اللي فيه التقيله، وبفضل التسويق برضو اللي اتعمل له جدا. ومفيش حد بصراحه استخدمه بره الا وشكر لي فيه التليفون ده. فاعتقد ان كمان ال 5 جي هيبقى رائع بالنسبه لو قدر ان هو يتسوق له صح في السوق المحلي هنا في جمهورية مصر العربية. يا رب التليفون دوت ينزل مصر، ولو ان شاء الله حصل ونزل مصر ورد خبر عنه، هبتدي انا اول واحد يعني ان شاء الله باذن الله اقول لكم، وهحاول اخاطب الشركه بحيث ان هي تبعت لنا جهاز نقدر نعمل له انبوكسنج وريفيو كامل ان شاء الله باذن الله. يا رب اكون فدتكم بالمعلومات البسيطه ديت، عشان تقدر تاخد القرار في التليفون ده اذا كنت هتشتريه من عدمه، او حتى لو هتشتريه حتى من بره من عدمه. زي كل مره مش هنسى دايما افكركم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. صندوق الوصف او صندوق الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركة جوميا وامازون، بنستعرض فيها بضاعة لناس صحابنا استخدموها، او انا شخصيا كنت استخدمتها وعليها اوفر كمان. اللينك بتاع جوميا ده لينك للاكسسوارز والموبايلات، عليها عروض وعليها خصومات، استخدموها ويخشوا خدوا فكرة. لو عجبتكم اشتروها دعما للقناة. مهم جدا رأيكم، بيفيد القناة جدا، ومهم جدا تقولوا لنا اي اقتراحات نقدر نبني بيها ونعلي بيها القناة دي بفضلكم، يعني ان شاء الله بإذن الله بعد ربنا. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، واسفين للإطالة، وسلام عليكم.